تحياتي أعزائي. الآن راح نحاول نشرح تجربة البايوكيميكال أوكسجين ديماند باستعمال وحدة من الفيديوهات المنشورة على هذا الموقع اللي هو اليوتيوب. طبعا هذا هو الفيديو، هذا الناشر إله، هذا الشخص الناشر إله، أو الجهة الناشرة لهذا الفيديو اللي يتحدث عن البايوكيميكال أوكسجين ديماند. فعفوا، اللي راح أسويه أنه أمشي ويا هذا الفيديو وأحاول أشرح كل خطوة من الخطوات لكم. فالآن نبدأ به. Also known as BOD. The methods demonstrated in this video are adapted from Standard Methods in Water and Wastewater 23rd edition. However, لاحظ هنا يشير إلى يعني الجهة الجهة المعتمدة لإجراء هذا الفحص، أو الكتاب اللي يعتمد في إجراء هذا الفحص. If your permit requires a different method, you should follow the methods as specified in your permits. طبعا جاي يقول هنا انه اذا الاجازه مالتك، اذا كنت تشتغل في محطه او في لجهه معينه، والاجازه الخاصه بعمل المحطه تتطلب شيء اخر، يعني نوعيه اخرى من الفحوصات او من هذا الفحص، يعني طريقه اخرى او ستاندرد ميثود اخرى، فلازم تشير الى هذه الستاندرد ميثود. According to standard methods, biochemical oxygen demand is an empirical test used to determine the relative oxygen requirements of any water, but is especially applied to the loading and efficiency of wastewater treatment plants. BOD measures both the aerobic degradation of organic matter and the chemical oxidation of inorganic material. BOD is measured by comparing the dissolved oxygen concentration water before and after a 5-day incubation period. BOD is affected by different factors, including pH, temperature, the microorganisms present, available organic matter, organic and inorganic pollutants, and other factors. فلاحظ هنا، انتبه، أول شيء يبدي بتعريف ال BOD اللي هو empirical test، يعني اختبار تجريبي يستعمل لاستخراج أو لحساب relative oxygen requirement، لحساب الحاجة النسبية للأكسجين of any water، لأي ماء. But is especially applied to the loading and efficiency of wastewater treatment plants. ولكن هو بالخصوص يستعمل حتى نعرف كفاءة ونعرف حجم كمية السوليدز عادة اللي تدخل إلى الويست ووتر تريتمنت بلانت، إلى محطات معالجة مياه الصرف الصحي. هذا measures both the aerobic degradation of organic matters، فهذا يقيس كل من التحلل الهوائي للمواد العضوية and the chemical oxidation of inorganic materials، وأيضا يشمل الchemical oxidation لبعض inorganic materials، المواد غير العضوية. فكل الحاجة للماء اللي تحدث في النموذج اللي يؤخذ عادة لفحص ال BOD للماء، هذه عادة تؤخذ بنظر الاعتبار وتحسب. فالتست هذا، تست اللي هو ال BOD، يحسب الحاجة للماء سواء لتحلل المواد الأورجانيكس، المواد العضوية، أو الكيميكال أوكسيديشن، الأكسدة الكيميائية لبعض الانورجانيكس أو المواد غير العضوية. Compare dissolved oxygen concentration before and after 5 days. فهذا التست هو يقارن ما بين الأكسجين المذاب، تركيز الأكسجين المذاب قبل وبعد 5 أيام من الحضانة في الظروف القياسية، وطبعا تحدثنا عن هذه الظروف القياسية سابقا. ممكن هذا الفحص يتأثر بالPH، يتأثر بدرجة الحرارة، يتأثر ب يعني
وجود المايكرو اورجانيزمز وش قد هاي المايكرو اورجانيزمز، الاورجانيك ماترز المواد العضويه، الاورجانيك اند انورجانيك بولوتنتس الملوثات العضويه وغير العضويه والى اخره. فهذا نسميه يعني هذا كانما تمهيد لشرح ال BOD. Organic matter, organic and inorganic pollutants, and other factors. The equipment required to run the BOD test are. فالآن راح يبدي بالequipments أو المواد المطلوبة أو الأجهزة المطلوبة في هذا الفحص. A dissolved oxygen probe. هذه البروب وهذا الميتر اثنيناتهم ذني أجهزة قياس DO أو dissolved oxygen أو الأكسجين المذاب. طبعا يقاس مباشرة، يظهر على هذا الميتر بالمليغرام لتر مثل ما تشوفون هنا، يظهر بالمليغرام لتر. A dissolved oxygen meter. 300 milliliter glass or plastic bottles with. طبعا هذه القنينة القياسية أو البطل أو يعني الكونتينر الزجاجية القياسية لفحص ال BOD، هذه اللي تشوفوها عادة. عادة الحجم لها قياسي هو 300 مليلتر. هذه المساحة عادة تنوضع على القنينة في سبيل أنه تكتب الأرقام عليها حتى تحدد الجهة اللي ماخذ منها السامبل. اللي تلاحظونه هذا السيل مالتها أو الكاب مالتها، عفوا الكاب مالتها يعني الغطاء مالتها يوضع هنا بهذا العنق، عنق هاي الزجاجة أو الكونتينر أو القنينة. وهذا البلاستيك كاب اللي تشوفونه حتى يسوي سيل يعني يغلق بشكل كامل هذه القنينة، لأنه مثل ما ذكرنا ضروري أنه نمنع عنها الهواء بشكل كامل، ضروري أنه يمنع عنها الهواء حتى ما يتسرب الأكسجين إلى داخل القنينة خلال فترة الحضانة ويغير القراءات. Turtleneck opening, glass stoppers, plastic caps for the 300 milliliter bottles, a 20 degrees Celsius incubator with no light. لاحظ هذا الحاضنة، هذه اللي شفناها قبل شوية هي الحاضنة اللي تضبط عادة على 20 درجة مئوية، 20 درجة مئوية، حتى نحفظ بها النموذج مثل ما قلنا عادة إلى 5 أيام في درجة حرارة 20 درجة مئوية. A glass or plastic carboy. Optional equipment is. أيضا شفنا عندنا هذا الكونتينر حتى نحفظ به الدايلوشن ووتر. additional equipment، بعض الاكويبمنت المضافة أيضا لاحظ هنا. Oxygen tank for aerating the water. Fish tank bubbler for aerating the water. Dilution water. Dilution water must come from a deionizing system. Dilution water. Dilution water. لاحظ هنا هذا البابلر يعني هذا اللي يضخ الهواء إلى هذا لما نضيف الدايلوشن ووتر هنا، لما نهيئ الدايلوشن ووتر راح نشوف شلون نهيئ الدايلوشن ووتر. فأيضا ربما نحتاج هذا البابلر أو مضخة الهواء حتى تزود هذا الدايلوشن ووتر بالأكسجين المذاب. For aerating the water. Fish tank bubbler for aerating the water. Dilution water. Dilution water must come from a deionizing system, reverse osmosis, or distillation system. فلاحظ هنا أول شيء راح يتحدث عن الدايلوشن ووتر اللي يستعمل، فإما ينوخذ من الدياينايزد ووتر اللي يستعمل عادة أو كثرة في المختبرات، أو من RO system، من reverse osmosis system يكون خالي من الأملاح مثل ما تلاحظون، أو يكون distilled water أو يكون ماء مقطر. عادة أجهزة التقطير أيضا متوفرة في المختبرات مثل ما تعرفون. فالدي اي ووتر أساسا يجي من أحد هذه الأنواع من الماء. You can use whichever source is available as long as there are no heavy metals, chlorine or microbes.
فالمهم انه ما يكون ب heavy metals او المعادن الثقيلة. الكلورين ايضا المفروض يكون خالي من الكلور، وايضا خالي من الباثوجين او الجراثيم ايضا. The other reagent is a nutrient pillow packet. Nutrient pillow packets can be ordered from chemical supply companies. النيوترنت هذه المغذيات اللي توضع ايضا في الدالوشن ووتر، لانه حتى لما نضيف السيد، اذا نحتاج نضيف السيد، يكون هذا مغذي للبكتيريا او المايكرو اورجانيزمز اللي هي راح تبدي تستهلك الاكسجين. فهذه مجموعه من المغذيات تجي بهذه العبوه البيلو، فتضاف ايضا الى الدايلوشن ووتر. The nutrient pillow packets we have here are made for 3 liter or 6 liters of dilution water. Preparing dilution water. Dilution water needs to be nutrient and microbial free water and have enough oxygen present for microbial consumption. As long as you use one of the previously mentioned sources of water, the water should have few microorganisms or nutrients. فهنا مثل ما تلاحظون جاي هي الدايلوشن ووتر، جاي ياخذه من احد هذه السورس اللي ذكرناها قبل شويه، وطبعا راح تشوفون انه ايضا راح يضيف البيلوز اللي هي النيوترنتس، وايضا فلاحظ شلون جاي هي الدايلوشن ووتر. There are a few different ways to ensure your dilution water has enough oxygen. We recommend filling your carboy with enough water to run your BOD test 1 to 3 days prior to your initial setup. فالافضل انه حتى تتاكد انه الدالوشن ووتر باكسجين كفايه، انه يوم او يومين قبل ما تبدي التجربه، انه تهيئ هذا الماء حتى ياخذ الاكسجين بشكل كافي. فهذه واحده من الطرق. You can aerate with a basic aeration pump. لاحظ هنا جاي يسوي aeration، جاي يسوي تهويه او تغذيه بالهواء لهذا الماء. لاحظ هذا الايريشن بامب، هذا مضخه الهواء، هذه مضخه صغيره وياها هذا التيوب. هذا التيوب ينوضع بالماء ويبقى يشتغل في سبيل انه يغذي هذا الماء بالاكسجين بشكل كامل. You can aerate with an oxygen tank. هنا ممكن انه تستعمل يعني هذا اكسجين تانك، هذه اسطوانات الاكسجين ممكن ايضا تستعملها، او تستعمل الطريقه اللي شفناها قبل شويه اذا ما كان عندك اكسجين تانك في المختبر اللي عندك. You can aerate with vigorous shaking. لاحظ هنا احيانا اذا ما تقدر على الاقل سوي شيكينج لهاي الكونتينر في سبيل انه تغذيها بالهواء بشكل جيد. After aerating the dilution water, add the nutrient pillow packets just prior to analysis. فلاحظ هنا راح يضيف النيوترنتس الان مباشرة قبل الفحص. قلنا تهيئة الماء قبل يوم او يومين، ولكن بالنسبة للنيوترنتس، بالنسبة للمغذيات اللي يضيفها للبكتيريا، المفروض تكون مباشرة قبل الفحص. لاحظ هنا طبعا add as many packets as needed based on the volume. طبعا الكميات هنا بالنسبة إلى الكميات، لاحظ إذا أقدر أشوف، لحظة والله، كله يتخفف في 1 لتر. فتفاصيل النيوترنتس، تفاصيل النيوترنت سولوشن، هذه اللي تلاحظوها هنا. فالآن مثل ما قلنا مباشرة قبل إجراء الفحص، هنا مثل ما تلاحظون هنا هذا الشخص جاي يضيف هاي النيوترنتس إلى الدايلوشن ووتر. Volume of water you are using.
Once the packets have been added, cap the carboy and shake it vigorously for 10 to 30 seconds. لاحظ هنا راح يسوي We add شيء، nutrients to راح يضيف هاي النيوترنز ويبدي يبدي يحرك هذا الماء حتى يختلط بشكل كامل بالدايلوشن ووتر. the dilution water as a food source for the bugs. لاحظ هنا جاي يقول انه هذا النيوترنز انما هي فود سورس للباجز في الدايلوشن. Dissolved oxygen probe. There are lots of different brands of dissolved oxygen probes. Calibrate yours according to the instructions in the manufacturing manual. The probe we have here is a Hawk brand LDO probe. لحظة، طبعا يشير إلى عدة أنواع من البروبس، من مقاييس الديسولف أكسجين. لاحظ هذا البروب مرتبط بهذا الميتر، طبعا يذكر البراند مالته، وطبعا هواية براندز، هواية أنواع للميتر أو للبروبس مختلفة. المهم أنه دائما تتبع التعليمات الخاصة بالجهاز اللي موجود عندك في المختبر. Turn the meter on. Fill a 300 milliliter BOD bottle with a couple of inches of DI water. Plug the bottle with a stopper vigorously for 30 seconds. This allows the air to become fully water saturated. Remove the stopper and quickly insert the tip of the probe into the bottle. Make sure that it is a firm and tight fit. Wait 10 minutes and then press calibrate on the meter. لاحظ هنا جاي يسوي calibration للميتر، فالآن راح يتحرك أو لا راح ينتقل إلى تهيئة السامبلز. Sample preparation. Every sample needs to be run within 48 hours of collection and needs to be stored at 0 to 6 degrees Celsius. طبعا هاي بعض الشرائط فيما يخص collection of samples. الهولدينج تايم مثل ما تلاحظون هنا 48 hours. يعني بعض هذه الستاندرد ميثود تقبل 48 hours holding time. الستور يعني الخزن في درجة حرارة من 0 إلى 6 سلسيوس، يعني درجة حرارة الثلاجة الطبيعية. Sample needs to be tested for ال pH المفروض يكون ما بين 6 إلى 8، و residual chlorine المفروض ما يكون موجود، والتمبرتشر مثل ما قلنا 20 سلسيوس، يعني زائد ناقص 3 درجات. Each sample needs to be tested for the following. pH needs to be in the 6 to 8 range, but if it is not, it must be adjusted to 7.0 to 7.2. يعني adjusted 7.0 to 7.2 مثل ما تلاحظون هنا. المهم يكون ما بين 6 إلى 8. You may use 1 normal sulfuric acid or 1 normal sodium hydroxide to bring the pH. طبعا إما نستعمل sulfuric acid أو صوديوم هيدروكسيد، اللي هم إما حتى نخفض ال pH أو نصعدها، بحيث نتحكم بها إلى أن نوصلها إلى ما يقارب 7.0 إلى 7.2 اللي هو المستوى الطبيعي لل pH اللي يريد إجراء التجربة عليه. Into range. Residual chlorine needs to be checked for presence. Use sodium sulfite to remove any present residual chlorine. أتذكر دائما أنه إذا عندك residual chlorine تستعمل الصوديوم سلفيت اللي هو عامل مزيل للكلور. فهنا في حالة إذا عندك residual chlorine تأكد أنه تستعمل هاي المادة الكيميائية حتى تزيل residual chlorine. أو راح يتحدث أيضا عن temperature اللي قلنا هي around 20 Celsius. Temperature needs to be close to room temperature before taking the initial dissolved oxygen measurements. Room temperature is 20 degrees Celsius plus or minus 3 degrees. Bench sheets. Bench sheets for recording the information gained from BOD should contain these essential elements: the time, date, and calibration slope. لاحظ هنا العناصر الأساسية للبنش شيت أو الورقة اللي تجمع بها البيانات. هنا لاحظ مثلا السامبل فوليوم المفروض، مثلا هنا ال VS أو ال volume of sample،
طبعا ضروري أنه تكتب الرقم على كل واحد من ذني القناني أو BOD bottles. الانيشال dissolved oxygen، لاحظ هنا الفاينل dissolved oxygen. هنا مثلا هذه طريقة، هنا تاخذ الفرق النت dissolved oxygen D1 minus D2. لاحظ هنا يكتب أكثر من 2 حتى ينتبه دائما أنه الديبلشن لازم يكون أكثر من 2. وبعدين هنا هذه حساب BOD فايل. ولكن المهم الفوليوم هنا ضروري انه يكتبه، الفوليوم ضروري انه يكتبه، والانيشال والفاينل ديسولف اوكسجين. طبعا الديت، التايم، السامبلر، يعني اللي اخذ السامبل، اللي جاي يجري التحليل، اللي جاي يجري الفحص، هذه كلها لازم البيانات لازم يخلوها. Sample name, milliliters of sample used, milliliters of seed used. Initial and final dissolved oxygen concentrations. If the samples were seeded or not. Temperature. Seed. You use seed for samples that are not strong enough to deplete themselves. For example, a clean effluent is often not strong enough to deplete the dissolved oxygen enough. فلاحظ هنا في بعض الحالات مثل ما قلنا انه ما يكون عندك بكتيريا كافية حتى تشتغل هاي البكتيريا وتبدي تستنفذ الأكسجين، فتحتاج في هذه الحالة إلى أنه تخلي سيد. وقلنا هو السيد هو تعبير عن كمية البكتيريا، عن البكتيريا اللي يضيفها أو الأحياء المجهرية اللي تشتغل على استهلاك الأكسجين ويا استهلاك الملوثات في هذه BOD bottles. So you add a small amount of a high BOD source, such as the settled influent or mixed liquor. You will have to fine-tune your source seed and quantity. Commercially purchased seed is available, but you should use local sources if they are available. فهنا ممكن انه تستعمل، ممكن انه تجيب هذه الكوميرشال يعني التجارية من المختبرات عادة، او اذا اساسا عندك سيد موجود من من محطة معالجة مياه الصرف الصحي، ممكن تستعمل هذه اللوكال سيدز، يكون دائما افضل لك. فلاحظ هنا، لاحظ شلون راح يرتب السيدز. انتبه هنا الى انه راح يخلي السيدز في BOD bottles منفصلة عن البلانك، فانتبه هنا. Initial setup. Start placing your bottles on the counter or in a BOD rack. Label the bottles if needed. Determine the seed amounts. لاحظ هنا جاي يسوي ليبلينج للبارلز. هنا جاي طبعا هو جاي يتعامل مع محطة، فعنده الانفلوينت الداخل للمحطة راح ياخذ 3 سامبلز منها، راح ياخذ 3 باتلز من هذا السامبل طبعا اللي ماخذه هو. هذا السامبل للانفلوينت، لاحظ هذا السامبل للانفلوينت حتى عليه الديت اللي انوخذ به هذا السامبل، اللي انوخذت العينة. الانفلوينت هو الويست ووتر الداخل الى المحطة، مثل ما قلنا الانفلوينت هو الويست ووتر الداخل الى المحطة او الداخل بشكل عام الى المحطة. فراح يسوي 3 measurements، يعني راح يخلي 3 قناني BOD bottles الى الانفلوينت. الثلاثة الباقية راح يخليها الى الافلنت، يعني الخارج من المحطة. هذا الافلنت لاحظوا طبعا واضح انه هذا الانفلوينت وهذا الافلنت، باعتبار انه المحطة جاي تصفي مياه الصرف الصحي هذه، فلاحظوا شدة التلوث بالانفلوينت، وانه التلوث يكون اقل بشكل كبير في الافلنت. ولاحظوا انه تنكتب التاريخ، وطبعا ينكتب الشخص اللي اخذ السامبل، وبقية التفاصيل تجي ويا الشيت اللي مرافقة لهذه السامبلز. انتبهنا. Sample amounts for each bottle. Record all this information on the bench sheet or in your LIMS system. For example, if you have a sample with a BOD history of 50 to 110 milligrams per liter, you will want to set up your samples so that they bracket these values. You will need.
فلاحظ هنا بالنسبة إلى تقرير حجم السامبل، دائما إذا أنت مثلا معتاد على يعني بالك رقم محدد للبي او دي، حاول جهد الإمكان أنه يعني تتأكد أنه تستعمل الفوليوم المناسب حتى يطلع لك البي او دي الصحيح. اليوم مثل ما قلنا أنه اختيار السامبل سايز مهم جدا، اختيار السامبل سايز مهم جدا، لأنه أحيانا تختار سامبل سايز وبعدين يفشل هذا السايز، فتضطر إلى إعادة التجربة من جديد. More sample volume for cleaner waters, for example effluent, and less sample volume for stronger samples. For فلاحظ example, هنا للمور contaminated wastewater like this، مثل هذا الماء شديد التلوث، مثل ما تلاحظون هذا الداخل إلى المحطة، عادة تأخذ sample size أقل من هذا اللي هو خارج من المحطة، اللي يكون التلوث به أقل بشكل كبير. يعني البولوتنتس الملوثات تكون بأقل بشكل كبير، فتحتاج إلى sample size أكبر من الأول، أكبر من هذا. influent or industrial samples. 2 to 5 dilutions should be set up for each sample. Initial BOD setup. At this point, add dilution water to each bottle so that they are all about 1/3 full. If the samples are carbonaceous BOD, add the nitrification inhibitor. فلاحظ هنا راح يضيف الدالوشن ووتر، وطبعا إذا أنت جاي تسوي السي بي او دي كاربونيسيوس بي او دي، طبعا لازم أضيف الانهابيتر، لازم أضيف هذا الموقف أو المانع لعملية النترجة مثل ما تكلمنا. فهنا هي مثل ما لاحظتوا الانفلوينت والافلنت. الآن راح يتحرك إلى تهيئة ال BOD Blanks مثل ما راح نلاحظ. BOD Blanks. To create your blanks, fill a 300 milliliter bottle all the way up with dilution water. لاحظ هنا هذا البلانك كله dilution water، كله 300 ملليلتر dilution water. يعني ما خلى سامبل وخففه بالدالوشن ووتر، وإنما هو كله dilution water. البلانك كله عبارة عن dilution water مثل ما تلاحظون هنا. Each run requires at least one blank. Blanks are used to show that your dilution. فكل كل فحص مثل ما تلاحظون هنا هذا one run، يعني هاي كلها one run، فيحتاج على الأقل one blank. لاحظ هنا يحتاج one blank مثل ما تلاحظون، يعني كل مرة يسوي التجربة لازم يخلي one blank ويا بقية القناني، فيمشي ويا بقية القناني دائما باستمرار. Dilution water has not been contaminated. ولاحظ هنا الهدف من هذا البلانك انه نتاكد انه هذا الدالوشن ووتر ما تعرض الى التلوث، لان ايضا راح نقرا الديسولف اوكسجين before and after 5 days ونشوف الفرق. اذا الفرق كبير طبعا هذا اشاره الى انه البلانك تعرض الى الكونتامينيشن، تعرض الى التلوث، فهنا في هذه الحالة راح نلغي التجربة بشكل كامل، لأنه الدالوشن ووتر أساسا ملوث. فانتبه هنا أيضا. Seed bottles. هنا راح يتحدث هنا عن السيد باتلز، مثل ما شرحنا بالمحاضرات السابقة، أنه أحيانا تضيف السيد إلى نفس الدالوشن ووتر، أحيانا نضيف السيد إلى نفس الدالوشن ووتر، ولكن في هذا الاختبار راح نضيف السيد إلى البارلز نفسها. فلاحظوا شلون راح يرتب التجربة. Discussed earlier, once you have determined your. لاحظ هنا راح يستعمل 3 seeds bottles وبعدين ياخذ الافريج لهم، مثل ما راح تلاحظون راح ياخذ الافريج لهم، فراح يستعمل 3 bottles. Seed source, you will need to make 3 seed control bottles. We are using processed water from a wastewater treatment plant and adding 3. لاحظ هنا طبعا السيد اللي أخذه هنا مو صناعي، مو from manufacturer، وإنما يأخذها من wastewater treatment plant، من محطة معالجة مياه صرف صحي.
فلاحظ هنا راح يضيف كميات مختلفة لذني الثلاثة. فانتبه، الأول يضيف له 3 ملليلتر 6 and 9 milliliters of seed to our different seed control bottles. فلاحظ هنا الأول 3، الثاني 6، الثالث 9 ملليلتر من السيدز لهذول ال 3 bottles اللي تشوفوها. Glucose glutamic acid, known as GG. الجلوكوز glutamic acids اللي هو اختصارا يسمونه GGA. هذا هو standard solution. هذا standard solution يعني ال BOD له ثابت. فهذا أيضا نهيئ 3 bottles من عنده، ونخليها أيضا تمشي ويا بقية البارلز حتى نتأكد أنه البروسيجر اللي نستعملها هي صحيحة 100%، أو صحيحة بشكل مقبول. مثل ما تلاحظون أكو رينج لهذا الجي جي اي، راح أستعرض هذا الرينج فيما بعد. فإذا كنا في ضمن هذا الرينج ما معناته أنه البروسيجر اللي جاي نمشي عليها صحيحة، وما عندنا كونتامينيشن وما عندنا مشكلة كبيرة. فلاحظ هنا جاي هي الجي جي اي بارلز مثل ما راح تشوفون. لاحظوا هذا الجي جي اي ستاندردز، لاحظ هذا الجي جي اي ستاندردز، فراح يهيئ 3 BOD bottles for this GGA standard. GGA standard is a universally accepted QC check standard for BOD. GGA standard can be purchased from a chemical supplier or can be made using dry reagents. You should have 3 bottles for GGA standard checks. Add 6 milliliters of the GGA standard to each GGA standard bottle. فلاحظ هنا 6 ملليلتر، راح يضيف 6 ملليلتر لكل واحد من هذني، راح يضيف 6 ملليلتر لكل واحد من هذني. The blank, seed, and GGA check bottles are your 3 QC checks each time you run BOD. You are now ready to prepare your sample bottles. Use at least 3 dilutions per sample in order to ensure that at least 1 dilution has adequate dissolved oxygen depletion and enough residual dissolved oxygen. Add your samples to each BOD bottle according to what is on your bench sheet. Based on your history, you will need to fine-tune your volume of sample used. There are guides available online to help determine the volume of sample you should use. After adding all of your samples, you then add 1 to 5 milliliters of seed to each of your effluent sample bottles. This amount may be different depending on your seed strength, but the volume added should be the same for every. لاحظ هنا راح يضيف سيد لكل وحدة من هذني. لاحظ يعني حتى الجي جي اي ستاندردز ايضا راح يضيف لها. انتبه هنا. Every single bottle in any given run. Top off each bottle with dilution water. Pour your dilution water. راح يكمل الآن. كان يملي كل وحدة من ذني إلى تقريبا الثلث قبل ما في النهاية الآن راح يمليها بشكل كامل كل وحدة من هذني ال BOD bottles مثل ما تلاحظون. Slowly into the bottles up to the neck. Make sure not to overflow the bottle. Do this to all the bottles in order and place the bottles back into the BOD rack. Once all of the bottles are full up to the neck, you are ready to read out your initial DO. فالآن لما يكمل إملاء كل هذني الباتلز بالدايلوشن ووتر، الآن راح يبدي يقيس الانيشال dissolved oxygen لكل واحد منهم. Remove the probe from its holding bottle and gently rinse it using DI water. Gently but firmly place the probe in the. لاحظ أنه دائما يشطف هذا البروب أو المقياس أو الDO probe قبل ما يضيفه على كل واحد من هذني ال BOD bottles. The first blank bottle. Turn on the stirrer and hit the read button on the probe. Allow the probe to stabilize. Once it has stabilized. لاحظ هنا طبعا يشغل كأنما هذه مروحة صغيرة عادة حتى تحرك الماء في الباتلز، أو يعني يضغط كلمة read في سبيل أنه
ياخذ قراءة الديسولف أكسجين. طبعا ينتظر إلى أن تستقر القراءة ويسجل هذه قراءة الديسولف أكسجين. انتبه، هاي كلها راح تكون القراءات الأولى الانيشال ديسولف أكسجين لهذه النماذج، سواء الانفلوينت أو الافلنت أو الجي جي اي ستاندرد أو السيد. انتبه. Record the initial DO reading on your bench sheet or limbs. Remove the probe and rinse it with DI water. Gently but firmly insert a glass stopper into the bottle and place the plastic cap securely on the top. فلاحظ هنا كل مرة ياخذ القراءة، طبعا يشطف هذا البروب بالبداية، يفتح السيل، ياخذ القراءة، يغلق السيل بعدين ويخلي هذا البلاستيك كاب عليها حتى يبعدها عن الهواء بشكل كامل. يرجع يغسل هذا البروب ويفتح آخر وأيضا يأخذ القراءة وهكذا. انتبهنا. Top of the bottle. Do this for the remaining bottles. Make sure that you record the time of the readout on your bench sheet. Once all of the bottles have had their initial DO read out and were stoppered and capped, place them in a 20 degrees Celsius plus or minus 1. لاحظ هنا كمل أخذ قراءات الانيشال ديسولف أكسجين لكل هاي البي او دي باتلز. الآن راح ياخذها إلى هذا الانكيبيتر أو هاي الحاضنة اللي هو أساسا سوى لها سيت اب على 20 degrees Celsius. انتبهنا. 1 degree incubator. The samples will be stored for 5 days plus or minus 6 hours. طبعا راح يحفظها إلى 5 أيام. طبعا مو 5 أيام تكون بالضبط، عندك بلس ماينس، يعني عندك مجال سماح بلس ماينس 6 hours، 6 ساعات. Check the incubator temperature each day. If you don't have an incubator, place the samples in a dark room that has relatively consistent temperatures. فلاحظ هنا طبعا المفروض تكون هاي دارك. إذا ما عندك انكيبيتر، درجة حرارة الغرفة عادة تكون مقاربة لل20 ديجري سلسيوس. احفظها في مكان مظلم، احفظ الباتلز في مكان مظلم، وطبعا ضروري انه تشيك درجة الحرارة بشكل يومي. Once the 5-day incubation period is up, calibrate your DO probe in the same way as you did during the. طبعا لازم يسوي calibration للبروب نفس الطريقة اللي سويتها في البداية، حتى تتأكد أنه الميتر يقرأ بنفس الطريقة السابقة. افتح الانكيبيتر، افتح الحاضنة، وتبدي تستخرج هذه العينات بعد 5 أيام مثل ما قلنا، حتى تبدي بأخذ القراءات الفاينل أو النهائية. Initial DO readout. Record the incubator temperature, then pull out the BOD bottles from the incubator. Gently pull off the cap and stopper from your first blank bottle. لاحظ راح يبدي نفس الطريقة، يفتح الكاب يعني البلاستيك كاب والكاب الزجاجي، وأيضا يسوي رينس للبروب، وأيضا راح يخليه في هذا البي او دي باتل وياخذ القراءة مثل ما راح تلاحظون، وراح طبعا راح يمشي هذا على كافة هذه الباتلز. Insert the DO probe without sloshing or splashing the water. Turn on the stirrer and hit read on the probe. After the probe is stabilized, record the final DO results on your BOD bench sheet or limbs. فأنا راح يجي إلى calculations أو الحساب. لاحظ بالبداية راح يحسب السيد correction factor هنا، باعتبار أنه خلى السيد بشكل منفصل عن البلانك، فالأفضل أنه يحسب السيد كوركشن فاكتور الأس اللي تلاحظون هنا من خلال هذا الجدول. السيد فوليوم مثلا إذا فرضنا أنه السيد فوليوم هنا 5 10 and 15 مليلتر، لاحظ هنا الانيشال ديسولف أكسجين اللي قراها لكل وحدة من هذني الباتل، الانيشال ديسولف أكسجين والفاينل ديسولف أكسجين بالقراءات
ياخذ الفرق ما بيناتهن، فهو هذا يعتبر الديبليشن. لاحظ هنا الانيشال ماينس فاينل، الانيشال الاي ماينس فاينل، هذا ينطي ديبليشن. فهنا مثلا 7.9 ماينس 5.5 2.4، فنفس الشيء الى الباتل نمبر 2 باتل نمبر 3. بعدين يقسم هذا الديبليشن على السيد فوليوم، يقسم هذا الديبليشن على السيد فوليوم، تطلع له نسبة السيد كوركشن فاكتور، تطلع له هذه الفاكتور اللي هي اختصارا او هي سيد كوركشن فاكتور. ناخذ الافرج الهن، ناخذ الافرج، فالافرج هنا هو 0.45 مثل ما تلاحظون. هذه ال 0.45 هي اللي راح نستعملها بالcalculations. BOD values. First, you need to calculate your seed correction factor. This is determined by taking the initial DO, subtracting the final DO, and dividing by the number of milliliters of seed used in each bottle. Calculate for each seed bottle and average results to determine your final seed correction factor. To calculate BOD of your sample. لاحظ هنا راح يجي إلى حساب ال BOD 5. فال BOD 5 هنا بالنسبة للعينات الانيشال dissolved oxygen minus الفاينل dissolved oxygen minus الاس اللي هي correction factor اللي هي seed correction factor، هذه الاس مضروبة في الفوليوم of sample، volume of sample مقسومة على البي اللي هي volume of sample مقسومة على 300. هذه volume of sample مقسومة على 300 مثل ما تلاحظون هنا. Take the initial DO, subtract the final DO, subtract your seed factor times the volume of seed added, if sample was seeded, and divide by the sample volume. طبعا In order to pass QC قبل ما استمر was seeded, إذا تذكرون احنا هذا المفروض يكون نفس هذا المفروض يكون نفس الايكويشن. خلينا نشوف إذا عندنا هذه الايكويشن هنا. إذا تذكرون هذا عندنا كان seeded BOD equation، seeded BOD test equation. لاحظوا هذا مقارب للقانون اللي شفناه قبل شوية. الفرق أنه أحيانا نضيف السيد إلى البلانك، وأحيانا مثل ما تلاحظ أنه ما خلينا السيد بالبلانك بالدايلوشن ووتر، وإنما خلينا separate BOD bottles إلى يعني خليناها تمشي ويا بقية الBOD bottles. فلا يختلط عليكم، هذا القانون تقريبا هو نفسه. الفرق أنه في هذا القانون نخلي السيد عادة ويا الدايلوشن ووتر، في حين في التجربة اللي شفناها قبل اللي جاي نلاحظها الآن خلى السيد باتلز سيبريت، وحسب بعدين السيد كوركشن فاكتور وضافها في القانون. فظهر القانون بهذه الطريقة اللي تشوفوها. الديسولف اوكسجين initial minus dissolved oxygen final minus السيد كوركشن فاكتور مضروبة في الفوليوم اوف سامبل مقسومة على هاي البي اللي هي سامبل فوليوم على باتل فوليوم، اللي هو باتل فوليوم عادة ثابت هو 300 ملي لتر. فلا يصير اختلاط عليكم بالنسبة للقانون. Divide by the sample volume. In order to pass QC requirements. لاحظ بالنسبة للquality assurance quality control requirement، الQC يعني مثل ما دائما نقول هي الquality والcontrol. بالنسبة للدepletion of dissolved oxygen، الفاينل DO has to be at least 1 ملغرام لتر. مثل ما قلنا احنا عادة في مختبراتنا نعتمد 2 ملغرام لتر، يعني على الأقل يكون 2 ملغرام لتر. بعض المختبرات اللي بيها بالنسبة للأجهزة اللي تستعمل، الأجهزة اللي يستعملوها البريسيشن بيها عالي، ممكن أنه يمشون على 1 ملغرام لتر. الديبليشن المفروض يكون أكثر، على الأقل 2 ملغرام لتر، يعني 2 ملغرام لتر فما فوق.
يعني إذا كان عندك الانيشال dissolved oxygen مثلا 8 ما مقبول أقل من 6 final dissolved oxygen. المفروض يكون يعني 6 فما دون، باعتبار أنه depletion لازم يكون at least 2 ملغرام لتر. يعني depletion استنفاذ أو استهلاك الأكسجين المفروض يكون 2 ملغرام لتر أو أكثر. بالنسبة للبلانك dissolved oxygen، إذا الاستنفاذ كان أكثر من 0.2 ملغرام لتر، يعني ما معناته أنت عندك contamination، صار عندك contamination في هذا dilution water، صار عندك contamination في هذا dilution water، فأنت في هذه الحالة لازم تعيد التجربة. بالنسبة للجي جي اي ستاندرد، should be average should be 198 plus minus 30.5. 198 ملغرام لتر، أقل أو أكثر ب 30 30.5 هذا أوكي، هذا ماكو مشكلة. إذا أكثر من هذا أو أقل من هذا الرقم اللي تلاحظونه هنا، ما معناته أيضا عندك مشكلة بالبروسيجر اللي جاي تستعملها. أيضا هنا من الأشياء المهمة اللي لازم تنتبهها: do not include any sample that do not meet the requirements. أي sample ما كان ضمن الشرائط، شرائط الكواليتي اند كنترول، كواليتي اشورنس، كواليتي كنترول، المفروض انه ما تخليه ضمن الريبورت مالتك. او طبعا calculate with averages of remaining. البقيه يعني النماذج الصحيحه اللي مشت عندك تاخذ لها الافرج وتسوي ريبورتنج للبي او دي 5. The final DO needs to be at least 1 milligram per liter, and samples must have been depleted by at least 2 milligrams per liter. Blank DO depletion may not be greater than 0.2 milligrams per liter. GGA recovery needs to be between 167.5 through 228.5 milligrams per liter. If multiple dilutions from the same sample pass the QC requirements, average the results to determine the final BOD values. فهنا هذا شرح لطريقة حساب ال BOD مثل ما لاحظنا. شكرا جزيلا، وأكمل وياكم إن شاء الله على فيديوهات جاية إن شاء الله.